أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة وإذا أخذ الله ميثاقا وإذ أخذ وإذ أخذ أخذ الله الله وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب والحكمة وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم पढ़िए وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قال أأقررتم وأخ وأخ وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين وأنا معكم قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين قال فاشهدوا وأنا معكم قال فاشهدوا وأنا معكم من बेटा वो अना जो وأنا है अना जब कुरान पाक में आ जाए तो इसके अलिफ को खींच कर नहीं पढ़ते अना अना पढ़ते अना नहीं पढ़ते ठीक है अना जहां पर भी कुरान पाक में आ जाए तो वहां अलिफ को नहीं पढ़ना अना पढ़ना है यानी नून पे जबर पढ़ना है नून के साथ अलिफ को नहीं पढ़ना قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين وأنا معكم من الشاهدين وأنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون
दोबारा शुरू से पढ़िए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق ثم جاءكم ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون